الله يعطيك الخير. Le tunnel، حنا نقولوا le tunnel c'est ال porte-marathon اللي كان ما يخفالكش من نهار اللي تبنى الملعب ما تبدلت فيه حتى قرار خذاه المدير العام مع الادارة تاعنا، وين انا كما يقولوا نحسنوا فيه، كما يقولوا pour le dynamiser، يولي كما يقولوا dans les normes internationales، ainsi que les vestiaires. واحد درناه للمولوديه وواحد درناه vestiaire neutre. début mars ان شاء الله نكونوا في الموعد. y a pas que ça، même رانا نديروا في ال système تاع la billetterie électronique au niveau des portes، عندنا des hachoirs ثاني يكونوا واجدين ان شاء الله مع الافتتاح تاع الملعب.